شوي شوي شوي. خليل، شو صار معك خليل؟ طمن خليل طمن، كله تمام. يعني هالخلطة رح تجيب نتيجة؟ لك والله كاني شايفه القلال. لك شلون قلال خالي؟ لك هي الكمية بتسطح تور. لك ونحن عنا كذا تور، بقى زيدهم خالي زيدوا الله يرضى عليك. خالي منير مشان الله خليني عم بعرف اشتغل، ها؟ روح وقف هنيك. شو هي منير؟ شايفك رفعت التكليف. امرك خالي ابو قاسم امرك، بس روح وقف هنيك خليني عم بعرف اطبخ. الله يمرق هالليلة على خير. زيدهم شوي، زيدهم شوي، ليش لا؟